حالي بلدكم مسخف منيحي تونسكم ما يعجب شي في ددم الوضع يا مسيتي يا سيان سيبتو قضية وليتو تنسو فينا والله عايشين بدبرسيون وعليش كل بارتيتو ظلمونا قمعتونا من غير جمهور تحكمونا حبونا كونوا عبيد لهم هما وعليش في بلدنا وحقرتونا ظلمتونا عفاستو علينا وهنتونا سبونا بالحبوس توديتونا وعليش قضايا في تونس بالغورة يا حكومة حكاية عمر ما نسيتونا شويتونا حسيبكم ربي يا منظومة وعليش من نصطاد خرجتونا ضربتونا جريتو ورانا ومرحمتونا قتلتونا وصلنا للودود هزيتونا وقتاش حقوقنا في بلدكم نفكوها ناخوها قاضية والله باعوها هملوها أقرب أصحابو منساوها كيفاش قتلتو طفل على كورة يا جبورة دمي ما والله قسمتوها وحطموها ضحكيتو ولدها وسلبتوها اديه هذيك ما نتمنى ونستنى عيني عينك قالوا انكرنا يا مجرمة خونا عمر شالله في الجنة.